اللسان الطيب. الطيب سهل. ياخذ اللسان الطيب. اللسان الطيب. اللسان الطيب. فد شي يطلع الزاقور. اي صح، عافية. شنو؟ قوليها صح. الوقت اللسان يمضي. الطيب. برافو. يطلع الحية من الزاغور. صحيح، هذا مثل سهل ومعروف وبسيط جدا. مبروك عليك. عافية امل. بقالك فقرتين وبالتالي راح تربحين الجواز ويدخل اسمك ويانا بالقرعة يا امل. عندك فقرة بالفصحى، كلمة بالعامية أو قديمة تحوليها إلى اللغة العربية الفصحى. الكلمة تقول دولكة. دولكة تعرفيها؟ نشرب بيها مي. دولكة. الدولكة. اي الدولكة شنو باللغة العربية الفصحى؟ شو يسموها؟ الوقت بدأ. الدولكة هي مرات احنا نسميها الصالحية ومرات لا، صراحية لا. مو صراحية؟ إناء؟ باللغة العربية الفصحى لا، إناء. العربية؟ اي. دولكة. دولكة. دولكة، ساعدوني الشباب. وينكم؟ ساعدوها شباب. قارورة. قارورة. القارورة. غلط. لا، قارورة واحد. ديش غناها باسم الكربلائي، غير ديش قديم.